ضرب زيد عمرو. يا استاذ لسه ضرب. لو سمحت اجلس وانت اجلس. ضرب زيد عمرو. يا استاذ لما اسمعهم ضابط. انت وين منضبطك؟ ضرب يعني الفاعل، هذا مثل يضرب به. زيد الفاعل. قل لي انا شرط لا تسخنا بزيد وعمرو هؤلاء. قل لي انا شرط ضرب مو انا عبرت انا. اقول لك لو سمحت اجلس. لا تخافش كذا اصحابي. ضرب زيد عمرو. عينك كنا ضرب زيد عمرو ابو الله. جلس بعدك جلس. عفوا ما نصفضي لك. الحين نعيش معي انا يلا ادعوا من هالفال. انا الحجه عندي ما اجيش في العصر. اجلس مكانك. وليش بتدري بالعشش عمنا ناخذ منك؟ ما عاد انا زيد وعمرو هذا اللي بتكون. لا انا غير زيد وعمرو. لا اخر مره اقول لك اجلس. ايوه انا المشكله. اقول لك اجلس. اقول لكم منه. اقول لك انا هذا انا ساكت لكن ما اطلب لك كلمه والله ما اعرف لا بعرف ضرب زيد عمرو. خبر زيد الفاعل عمرو المفعول به. ها فهمتوا؟ شرطك. هذا من هذا أنت؟ وهذا الأستاذ. ها هذا أستاذ. أيوه. الله أكبر علي. يعض ابني أنا، يعض ابني هذا الحمار. أنا يعض ابني. ما سويت لي من مصيبه، ما فعلت شيء تخليك لي المدرسه انت. ما خلوا الطلاب ما فعلت. ايوه على ذكر الطلاب بصراحه يا مدير انا مضايق من التلفونات، لا يمكن ان تكون مرة تعليم قائمه في وجود التلفونات داخل الفصول. طبعا لانك ما تشي حد يثبت عليك الجرائم اللي بتفعلها يا مجرم. اي جرائم؟ ما فعلت امس، ما سويت امس في الفصل. اذكرك عاد لا تكذبش، كل شيء موثق. اسمع انت تخرج خارج. اذا جاء ولي امر الطالب هذا لا تخلي شيء يدخل الا لو مدعيك. طيب تمام، خرج يلا تحرك قلقبه. تفضل يا ايها المربي الفاضل. تفضل يا استاذ. هذا انا. اسمع، هذا التعذيب عندنا في المدرسة، هذا الوحشية عندنا في المدرسة. انشي تشلني انت، انشي توديني انت. لا. ماشي تفعل بي انت، ماشي تسوي بي. الموضوع مش زي ما انت فاهم، هذا الضرب ما رضيش يسكت ولا رضي يتأدب. يا ابني لو سمحت اجلس، يا ابني لو سمحت تأدب، يا ابني لو سمحت اسمع. لا سمع ولا خلى زملاء يسمع. ما مش معي اضطريت ان انا احصي عندك حصه بسيطه. عندك تشتي عصيان فعلا، تشتي عصيه بس عصيه في جلدك. قل لي أين هذا الحمار هذا؟ أين هو؟ قل لي أين هو هذا؟ والله لا أشرب من يا بدي افهم نقول انه ماشي قصته انه محترم انه لك صعبه وياها كذا والله انا صرت مع عيالي لكن اخلص اخلص البس ماما البس بقول لك. لا بس انا ما بدي الرجال في الباب. والله لا علق في الله ما عاد نقول بالبلاد يا ابن عشرة الله. تعال هذاك بتدور لي بالبلاد انت بس يلا بسرعه. أين هو هذا الأستاذ ولا بدي؟ هو الاستاذ بس. هيا يا عباد خرج خارج الانفاق. ما هو هذا؟ ما هو يا مدير؟ أنا قلت لك لا حد يزعله، لا حد يغثيه، أديت له هذا على أساس إنه يرتاح، ولا أديتيه لهذا البغل يكحصبني. أين هو والله لا أشرب من دمه، لا أدفن أبو حي. قل لي أين هو؟ لحظة، إحنا ما نصبرش عليه لما تجي أنت تدبنا. قد أدبنا إحنا ابننا وأكثر. لا فصلنا دردحنا، ذكرنا على المدارس كلها الخاصة والحكومية، لا حد يشغله ولا حد يتعامل معه. خلاص يا أستاذ، قطع الراس ولا قطع المعاش، ما عاد نفعل نقتله. يا أستاذ لو تعرفي. عرفته. قصدي ما دام هو ابنكم اكيد عيقع مثلكم جوهر. ولد جوهر صحيح، إحساس مرهف، فنان في كل تصرفاته، ويجي هذا الحمار هذا البغل الأستاذ يكحصبني.
احلى ورقه، والله لا اشرب من دمي وادفني حي. لا الحجة عندكم حب الدلع حنا قصدي الحجة عم بيدلعوا الناس هذه ذي ولا المفروض ما يكونش يضربوا. والمشكله الثانيه يقوم يشهر بابني في الرسائل في التلفونات. هذا استاذ، هذا حمار باغل اين هو؟ انا يا استاذ اتفقت انا وانت، اطلب ما اشتهيت، بس ابني لا احد يغثيه، لا احد يزعله، ويجي هذا الحمار هذا الاستاذ هذا حقكم هذا البغل. اما من ناحيه بغل فو بغل، مليون بغل هذا هذا الحمار. بغل من ناحيه حمار فو حمار. نعم. لكن خلاص كيف؟ حمار ورحل. خلينا نفهمك ما هو الاجراءات اللي اتخذناها علشان تعرف ان خاطرك عندنا مشو هين، واحنا يعني مهتمين ان احنا نراضيك انت والمحروس ابنك. شوف هذا الاستاذ، يلا شوف سوا. ايوه شفتها. بسر على حلاوه، بسر على الدلع، بسر على اللطف. هذه من افضل المدرسات الموجودات في المدارس. والله ان احنا ان احنا اشتريناها زعما النادي يشتري حقها اللاعبين، دفعناها فلوس مترترة. ليش؟ علشانك وعلشان ابنك وعشان تعرف ان خاطركم ما هو شيء عندنا. هذا الأستاذة حتكون الأستاذة المسؤولة المباشرة على ابنك. يعني يتأكد من هذا الخبر كله؟ الله المستعان. ما قلت يا أستاذة، يعني في وجهش هذا الخبر؟ حاضر أطرح في عيني. خلاص، المهم إن الوالد في وجهش وأنا مطمئن، ولا ما هذا المدرس أنا وراه طال الزمن أو قصر، بعد هذا الله يلعن الله المدرس. ما تفعل. رد عداه في الباب عشان ندعي. رد خلينا نخلص من المشكلة. ايوه اسمع، هذا كان تدرس الوليد. ادرس وانا ابله. كان كيف تشتي؟ هلا لازم تعوضوه، انا لذا الضرر ضاق حصته وشمت به وشهرت به في تلفونات ولا خلاص؟ لا يعني تلفون. جلس هم احنا بنقول لك نصيحة دبل مع تلفوننا. جلس شوية وهدأ وتهيأ شوية ونطلعكم من الفصل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أرجوكم خلوكم على راحتكم، ولا حد يقوم ولا شيء. ارتاحوا. احنا اصلا يهمنا راحتكم، وانا نبهت على إدارة المدرسة انهم يخلوكم على راحتكم وعلى المدرسين انه كلكم لازم تكونوا مرتاحين في المدرسة. فهمتوا؟ ومعاكم شكوى ولا شيء؟ وهذا اللي حصل حق أمس. ايوه خلص. انا باسم الإدارة اعتذر عن ما حصل امس، لانه اللي حصل امس غلطة، لكن احنا صلحناها وانتهى الموضوع. ولا يجي تدخل المدرسة أبدا، ولا عاد تشوفه ابدا. لكن يا صدق الرسائل منشورة في كل التلفونات حسب الحادث حق امس حق عبد الجبار. الرسائل ايوه انا عارف، ولذلك انا اقول لكم قد اتخذنا ضد اجراءات وعاقبنا، وهذا الموضوع خلوا علي انا احله. بالنسبه لابوك يا اخ عبد الجبار، احنا قد اعتذرنا، بس عاد شويه محتاج منك كلمتين توعدني. أنا عاد أوعدك لكن ما جيتش أدخل المدرسة. ما عاد يجيش يدخل. خلوني الحين استحملوني دقيقه واحده يا حبايبي ابشركم بالخبر اللي جيت له. انا اليوم تعويضا لكم عن ما حصل امس اديت لكم استاذه من افضل الاستاذات الموجودات في المدارس، الاستاذه شيرين. وانا قد وصيتها عليكم وقلت لها تخليكم على اقل من راحتكم، لكن انتم شويه دراسه وشويه لعبه تعاونوا معها. اتفقنا؟ وعدوني. اتفقنا؟ يا استاذه هذا فصلك قدامك، هذا احسن فصل عندنا في المدرسه وكلهم طلبه من الاوائل، وانا متاكد انهم حيكونوا معك مرتاحين وما عادش تسوي شيء. خلاص؟ هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ربي كبير هاجر رشعان خلق التلفونات. رشعان خلق التلفون خلص. ايوه رشعان لما نبدا الحصه كون خلقوا التلفونات، بعد ما نخلص الحصه افتحوا التلفونات على شو تناقشوا قضيه الشرق الاوسط. نبدا الدرس.
ضرب زيد عمرو. عادي الدارس ضرب زيد عمرو. لا رضيت تحلو من هذا زيد عمرو، امس كنت عندنا كثره هانت من ذمتك. والله ما لي علم يا عم، هو قال لي اني قريبه من هنا. قومي رويني عيني، قومي. ولا على طيب لو ما يجي؟ ما عالشارع يعش كذاب يقولوا بيقحص الناس، اشتي اسير ابشر ماله. قومي رويني قومي. يا اخوان هدوء رجاء، ارجوكم خلونا ننظم الحديث عشان نفهم على بعضنا البعض. يعني انا طلبت انه يكون اجتماعنا هكذا موسع ونلتقي مع بعض عشان نتكلم في موضوع الرساله التليفونيه هذه، لاني بصراحه قد اخذت اكثر من حجمها واكثر من حقها. اسمع يا مدير، احنا ما جيناش نجتمع معك هنا. ادي لنا الملفات حق اولادنا، جينا نسحب ملفات اولادنا ونمشي. صح، لازم ان احنا اسمع، انا شوف يا استاذ، ابني ما يجلس ولا دقيقه ولا ثانيه ولا لحظه عند المتوحشين. لا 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 لا. انا سحبت ملف ابني من المدرسه الاول الى هذه المدرسه، والان ندمان ان انا اديت الملف هنا. انا مقدر انه يعني انزعاجكم شيء طبيعي، وصدقوني هذا اللي حصل ازعجنا بنفس القدر الذي ازعجكم انتم، بس ادونا فرصه نشرح لكم ما حصل. اولا نحن هنا في مدرسه علمي علمك النموذجيه، ليس لنا علاقه بالشخص الموجود في الصوره المدعو عباس. هذا الحيوان، هذا البغل، هذا الحاقد، هذا الموتور، هذا طلع في مؤامرة استهدفت المدرسة واستهدفت طاقم التدريس واستهدفت الإدارة في وقت واحد. لأنه هذا طلع في فترة كان الفصل فيها شاغر، خرجت أبلة لظروف خاصة، جلس الفصل شاغر فترة، طلع هو حدد الوقت، طلع من عملته وخلى من يصوره وانتشرت الصورة بهذا الشكل. يا جماعة احنا أمام مؤامرة، عمل محبوك ضد المدرسة، الغرض منه تشويه المدرسة هذه. وفي ناس حتى بيننا يهمهم جدا ان المدرسه هذه تتشوه وان انتم يعني تسحبوا اولادكم منها. لكن احنا ما يعني لما خرجت الابله المذكوره احنا ما خليناش الفصل فارغ، يعني مده حصه وحصتين، وقمنا اداره المدرسه فورا استدعت الاستاذه الفاضله الابله شيرين عشان تحل محل الابله اللي راحت، واعتذرنا من ولي امر الطالب وسلينا الطالب وانتهى الموضوع وصلى الله وبارك وخلصنا. اسمع يا استاذ، لا شيرين ولا ميرين، قلنا لك ادي الملفات حق اولادنا نروح، ما عاش ندرس اولادنا هنا عندكم. صح، مرتي قالت نسحب الملف. قالت مرة اسمع، لو سمحتي يا انسه شيرين، ممكن تشوفي بس كيف سوى الطفل كيف اكله؟ قد اعتذرنا له واعتذرنا لولي امره وانتهى الموضوع. لو سمحت خلي الانسه شيرين. اسمعي بسي. لا ما تحملش. المرأة دوخت، مش يسحب المرأة. احنا لازم نسحب ملفات الاولاد من هذه المدرسه، لازم والان. هذا وحش، كيف مدرس يعض طالب بالشكل هذا؟ المفروض افحصوه. يا جماعه الامور اتضحت وبانت، اليوم عضب في يده غدو في رجله، ابحثوا، الفحص ضروري. ابروا لكل طالب لا ذمتي، ابحثوا، اسحبوا ملفات اولادكم، اسحبوا ملفات اولادكم. مالكم يا نساك وصلوا على رسول الله، مالكم على ياسر عباس، ما فعل بكم؟ والله ما بعطف منه ولا اعرق منه. كل الحكايه انه كان بيدرس بالقريه تطوع بدون راتب، جاي يدرس بالمدينه وكل امل وتفاؤل انه يلقى مدرسه مناسبه له يخرج كل طاقته ويدرس العيال بكل حب وبكل ضمير، لكنه تفاجأ انه وصل عند عيال لا هم حق قرايه ولا هم حق تعليم، واولياء الامور للاسف مفلتين لهم على رؤوسهم، لا بيراقبوهم ولا بيتابعوهم ولا يبشروا عنجو ولا انساروا، والمشكله ان المدعي بيتعامل معاهم كزباين، مع الراقص يدي لهم شيشه ويدي لهم ثمنه، جلس العباس يشتي يربيهم يشتي يعلمهم، لانه لا يمكن ان تكون تعليم بدون تربيه، قال لكم الله كيف يقدر يشرح وهذاك بيتصل وهذاك بيرقص وهذاك بيلعب، زي كمان الولد هذا بس ما هكذا، كم بيك حسن على اساس معك قحصه ابويه وكل حب، فعلوها قصه وحددوا ونشروها وهذا اللي بيدوخ واللي بيخو خلاص، ها بالاخير اضطر نتواطئ مع المدير لانه مصهر
متريش احمد خلاهم يمشوا على عقولهم لانه يشتي يعيش يا رحمتها والله انه صرف ذهب من دمعه خلاها لها حتى الخص وعدها انه لو ما فتح الله عليه يخليها تلمس ساعه المعشر لكن جيت حكايه يا ما درست زوجي